عسلامة ومرحبا بكم في وصفة جديدة اليوم كالعادة. أما قبل ما نبداو ما تنساوش باش تفعلوا الجرس وتشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد. اليوم وصفتنا باش تكون كسكسي باللحم العلوش. ناخذ مكونات، عندنا اللحم وطماطم وزيت وفلفل احمر. باش نبدو نخلطوا المكونات الكل مع بعضهم. انا الوصفة لهنا باش تكون لزوز من الناس، وانتم كل واحد يعمل على عدد عائلته. انا الفاح لهنا خلطته قبل بليلة، انتم اذا كان تنجموا تعملوا قبل بليلة، ولا اذا كان مزروبين اقل شيء ساعتين ثلاثة قبل ما تطيبوه باش الفاح يدخل في اللحم بالغدا ويكون اللحم فاوح وبنين. لهنا زدت بالملح وخلطت مليح وخليته وتوا باش نحطو طنجرة على الغاز وباش نحطو فيها الماء. وقت اللي يغلي الماء نزيدوه الفاحات اللي فوحناهم قبل بليلة. ونحركو مليح. توا ناخذ الكسكسي متاعنا. لهنا انا عندي كسكسي علا باش نبلو بالماء، ونحاولوا ديما ما نكثروش من الماء باش من بعد كيف نسقوه بالمرقه متاعو يشرب وما يجيناش مبلول برشا. وتوا باش نحطو الكسكسي يفور. في نفس الوقت نحطو الحمص متاعنا يغلي وكعبات عظم نصمتوهم باش نزينو بهم الكسكسي متاعنا. ولهنا بعد ما فور الكسكسي متاعنا باش نهبطوه ونعاودو نبلوه بالماء، ومن بعد ما يشيح باش نرجعوه يفور.